يا حميد، راح نحكي لك زوج اخبار يفرحوا، بصح بيناتنا برك. ايه، قول لي برك وشنو. صح، الخبر الاول مور غدوه راح نبدا نخدم في شركة كبيره، والخبر ال deuxième الجمعة هذه راح نخطب. مليح، صحتك. ميرسي حميد، دقيقة بركه. الو. السلام عليكم، معك الشركة، نعتذر منك، ال poste تاعك عطيناه الانسان واحد اخر بسبب فرق المستوى الدراسي. à la prochaine ان شاء الله. بصح الو. شوف، اسمعني مليح، من اليوم انت روح في طريقك، انا نروح في طريقي، ما سحقكش في حياتي، والخطبه annulée. Bye. بصح لا، الو يا صاحبي، ما خليتيش même pas défiler، ياه ماركيتها من ديكاليزيتها من ابا با با با، عصفورين بحجر واحد. علاه، واش صرا عمر؟ ما صرا والو، ها تم رحت الخدمه، رحت الخطبه، راحوا بالجمله، راحوا en gros، ماشي même pas بال détail. معليش يا عمر، لا تقلق.